ما أحب مساكنك يا رب القوات، تشتاق نفسي وتميل إلى ديار الرب. قلبي وجسمي ابتهجا العصفور الذي وجد له مسكينا، واليمامة التي أصابت لها عشا تضع فيه أفراخا. كذلك أنا يا رب القوات يا ملكي وإلهي، فطوبى لسكان بيتك إنهم إلى الأبد يسبحون. يا رب طوبى للرجل الذي نصرته من عندك، الذي عقد عزمه في قلبه على أن يصعد في وادي البكاء إلى المكان الذي أقصد، لأنه هناك ينح الديان البركات ينطلقون من قوات إلى قوة. إله الآلهة يتجلى أيها الرب إله القوات، استمع إلى صلاتي، أنصت يا إله يعقوب. انظر اللهم يا مصيرنا وتطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما واحدا في ديارك خير من ألوف، خير لي أن أكون صعلوكا في بيت إلهي أن نسكن في مساكن الخطأ، لأن الرب يحب الرحمة والحق، الله يعطي النعمة والمجد، الرب